السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم من جديد، فيديو جديد. واليوم ثاني عطر جديد، عطر اللي رائع غادي نقدمه لكم في هذا الفيديو، واللي الاسم ديالو بارز، والاسم ديالو يعني اسم رائع لان العطر رائع بارز، لان البارفان ديالو راها كديرها ما كطيرش. بالنسبة للناس اللي عجبتهم اميرات العرب، والناس اللي عجبتهم فيلوس، وعجبهم هذيك اللوغو اللي كاين في فيلوس وفي اميرات العرب، هذاك البارفان، هاد باريس راه فيها نفس العطر ديال اميرات العرب، ولكن راه العطر ديالها ما كيطيرش. العطر باريس باقي جديد من ارض الزعفران، حتى هو اماراتي كما كتشوفوا، كيجي حتى هو بحال هكا يعني. عندك البواطه ديالو حتى هو راها مبره يعني، وعطر صراحة واعر، العطر ديالو راه حلو وصيفي وايضا ديال البرد. ولكن الناس اللي عزيز عليها بارفان ديال اميرات العرب والثمن ديالها كيكون زايد شوية، هادي راه غادي تغنيك على اميرات العرب وغادي تعجبكم على اميرات العرب. كنتمنى تجربوا هاد باريس، راه رائعة وباقا جديدة في السوق، وهي اللي لاعبه دابا. شوفوا كما كتشوفوا هاد l'emballage عندها راه خطير، يعني هي كتجي في هاد ال packaging واعر زوين. اصلية هي من ارض الزعفران، شتيها ديال ارض الزعفران كما كتشوفوا، اماراتيه صراحة رائعة جدا. البارفان من الداخل كيفاش كيكون بحال هكا، عنده هاد البواطه يعني هاد القرعة ديالو اللي رائعة جدا، كتجي بحال هكا، والريحه ديالها راه ما كتحمق الصراحة، ما كطيرش، وباش ما كتبرد كتعطي. راه انا رشيت غير شوية في يدي هنا، يعني راه شنو نقول لكم يومين والريحه ديالها بحال انا دايرها في الحوايج، انا غير جربتها انا، ولكن راه الريحة اللي رائعة جدا. كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد باريس وغادي تشكرون عليها، واللي جربتها غادي تشكرون عليها، اللي بغاتها. بالنسبة للناس اللي كاينين في الدار البيضاء وباغا هاد البارفان، راه انا كاين في سباته في قيصرية ديال المدنية، يعني غادي تعيط ليا نخلي لكم التليفون، تصيفط لي في واتساب، غنصيفط لك localisation بالضبط، غادي تجي حتى لعندي. بالنسبة للناس اللي بعاد، الناس اللي كاينين في اكادير طنجه، يقدروا يلقاوها تما عند المولين اللي كيبيعوا العطور الشرقية، غتلقاوها موجودة دابا راه يلاه دخلت للسوق. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد البارفان وكنتمنى تجربوها. كنتمنى حتى الناس اللي كانوا باغيين يجربوا اميره العرب، يعني حيت كاينين بزاف ديال النساء اللي باغيين يشموا اميره العرب، باغيين ياخذوا اميره العرب. انا كنصحكم ما غتاخذوش اميره العرب، غتاخذوا باريس، لان باريس هي اللي لعبه دابا، حيت غتاخذوا اميره العرب وغادي تشهر باريس وغادي تسمعوا على باريس بزاف، وغتبغي تاخذوا باريس. اللهم تاخذوا باريس لان كتشبه اميره العرب وحسن من اميره العرب، واعرة على اميره العرب وكتبقى على اميره العرب. المهم باريس راه باريس، وكنتمنى تجربها. كنشكركم على المتابعة ديالكم وعلى يعني التعليق، وان شاء الله جربوا هاد البارفان وغتعجبكم. شكرا.